السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتنا Civil Engineering DZ. إذا هذه هي المرة الأولى تاعكم دير لايك وأبوني في لاشين باش يلحقك جديد تاعنا، ونتلاقاو بعد الفاصل. السلام عليكم. اليوم في الحلقة الأولى تاع الروبو راح ما عادش نتعمقو مليح، راح نديرو حاجة خفيفة برك. الحاجة الأولى كي تدخل الروبو واش دير تروح للأوتيل بريفيرونس دو طاج. الحاجة الأولى كامل اللي نديروها نسقمو لي زونيتي تاعنا، نروحو ديمونسيون، عندك ديمونسيون ديستريكتور نرجعوها بالمتر، و جينيرالمون نديرو قاع 3 شيفر ابري لا فيرغول باش يخرجونا الحسابات كامل كوريكت. ديمونسيون ديستريكتور سي بالمتر، ديمونسيون دو لا سيكسيون سي سنتيمتر، كاركتيريستيك دو لا سيكسيون سنتيمتر، وهادو لي دومونسيون قاع بار ديفو. برك هنايا ديرهم قاع 3 شيفر ابري لا فيرغول. نروحو لي فورس نديرو 3 شيفر سي لا فورس كيلو نيوتن، نديرو 3 شيفر، مومون نديرو 3 شيفر، كونتريل نديرو 3 شيفر. نروحو للأوتر نديرهم كامل 3 شيفر، سي ديبلاسمون لينيير 3 شيفر، 3 شيفر، 3 شيفر، 3 شيفر، 3 3 3 3. نروحو إديسيون دي زونيتي، هادي نخلوها بار ديفو منمسوهاش. نروحو ماتريال نديرو أسي بيطون، وهذه ألمنيوم بوا مسحقهمش بور لو مومون. نروحو كاتيجوري، نروحو بار اي ارماتور، هي جينيرالمون تلقاوها هنا، مي حنايا نخدمو بي او ال. دونك نديرو بي او ال نسيليكسيونيها، نديرو اوكي. ابري نروحو لي نورم اي كونسيبسيون، شوف نديرو هنا بي او ال هدا مكان. نروحو لي شارج نديرو بي او ال 91 دي تي ال و ار بي 99 ريفيزي فيرسيو 2003. اون كاو ملقيتوش هنا بي او ال نقدرو نجيتيوها منا، ونروحو بارامتر دو ترافاي نديرو ونريجستري لي ريزولتا دون فيشي اكسترن ارتي ماياج. هنايا نلقاوها جينيرالمون غروز نديروها اوتيليزاتور، ونديرو ونريجستري لي بارامتر بار ديفو اوكي. دوكا عندنا في بلون اوتوكاد هامليك لي دوني تاوعنا، عندنا 3.6 في لاكس اكس عندنا 3.6 4 3.6، و بارابور إيكغيك عندنا 3.5 3.5 3.5. و تاني عندنا لي دوني عندنا لي بوطو سي 35 فوا 35 سنتيمتر و بيطون 25. دوكا نروحو للروبو نشوفو كيفاش نخدمو ار بلس ان. هايليك ار بلس ان هايليك. نوما في الكور تاعنا الاول نبداو بلي بوطو برك، نديرو البوطو تاع ريشوسي برك، نديرو هكدا نوفو بروجي. فوالا الحاجة الأولى اللي نديروها نروحو اوتيل بريفيرونس دو طاش، نروحو لي ماتريو تاوعنا، عندنا حنا نسحقو بيطون 25 نديرو بيطون 25 اوكي. دوكا نروحو نديرو لي زاكس تاوعنا، لي لين دو كونستركسيون صحيت عندها بارابور اكس واش قلنا. نبداو بوزيسيون زيرو، ريبيتي اون فوا espacement 3,60 ajouter. Après répéter une fois
la valeur de 4. Ajouter. Répéter une fois kiff kiff la valeur de 3,60. Ajouter. Alors l'axe Y. Répéter. On a les mêmes distances sur les 3 trames. Donc, de les répéter 3 fois la valeur de 3,5. Entrée. On a fait X, on dirait 1, 2, 3. Y, on dirait A, B, C. باش نفرقو بيناتهم. وفي Z نديرو عنا R plus A, donc نديرو répéter 2 fois la valeur de 3,06. Ajoute. نديرو applique. هاوليك واش يخرج لنا في 3 دي. سي لي ساكس هادوما هادو لي غنديسينيو فوقهم. ابري نروحو نكرييو لي بروفيلي تاعنا. عندنا بروفيلي واحد اللي هو لي بوطو. اليوم عندنا بروفيلي واحد اللي هما لي بوطو. نسبريمي كامل هادو. وي نكرييو بوطو تاع بيطون 25. نخيرو هنا بيطون بوطو ولا بوطو اون بيطون ارمي. سيكسيو تاعنا بي فوا اش. صحيت هنا لي دوني كيف كيف. طيب لي ديمونسيون اون سنتيمتر نكتبو 35. صحيح. دونك هنا نروحو نسموه بي بوان اسمها بوطون سباس 35 fois 35. Ajouter. نديرو فيرمي هاو تكري هنا عندنا هاو نخرج. نروحو نديسينيو لي بوطو. كاين دو ميثود يا نديسينيوه منا يا نديسينيوه منا. خيرو بوطو نديسينيو بلي دو ميثود. الميثود الاولى هنا خيرو بوطو بيطون ارمي بوطو تاعنا لي كريناه نديرو 1 2 ونديرو اون 3 دي باش نشوفو. دوكا هذا نديرلو كوبي كولي. دوكا نروحو édition et translation copie combien on a 1 2 3 fois maintenant voilà. Donc on dirait une sélection de câble CTRL A dire translation et copie 1 fois 1 2 1 2 et la fin 1 2. Ça on met les poteaux de donc on va x y نروح النيفو 00 نسيليكسيونيو هكذا وناجوتيو لي زابوي كيما هنايا نديرو انكاسترون ابليكي. نروحو نشوفوهم في 3 دي. هاي نعاودو نوريو بلان اكس ايكغيك. نولو اللور باش نشوفو واش يصرا لو كان مسيليكسيونيوش. صح لو كان مسيليكسيونيوش هنايا بلون دو با 00
أما نقولو ياسيدي نديرو 3,06 نسيليكسيونيوهم قاع ونروحو ناجوتيو ونكاستروهم صافي. كي نديروها في 3D شوفو واش يصرا. هاوليك واش يصرا. يخرجونا لي زابوي يخرجونا في نيفو تاع بروميير ايطاج، يخرجونا في نيفو 306. نعاودو نولو اللور نديرو بلان اكس يكريك نديرو نيفو 00. تحبو تخدمو بالواحد هكذا ان دو تروا كات. تحبو تسيليكسيونيو قاع هكذا كل واحد ولا ميثود لي تساعدو. نرجع 3D نعملك لي بوطو تاعنا. هذا واش عندنا للكورس تاع اليوم، الحلقة الأولى، وإن شاء الله تعجبكم الحلقة ويعطيكم الصحة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.